وحق الله ورسول ادنى ابد ما يصير. الدنيا شما تلف وتدور، صيت الكم يظل بيها ويظل تغدير. الدنيا شما تلف وتدور، او بحزام الشيعة اليوم السن محزم. بحزام الشيعة اليوم السن محزم، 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 بحزام الشيعة اليوم السن محزم. يا غثني غثني الحزن، غثني الحزن كوره تكوار، غثني الحزن، غثني الحزن كوره تكوار. واجب اعتنيك واوصل لهاي الدار، واجب اعتنيك واوصل لهاي الدار. اهلكم بالمراجل سجلوا تذكار، وبالهم الصافة وياكم يا السعدون وياكم. بالهم الصافة وياكم يا السعدون وياكم، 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 بالهم الصافة وياكم يا السعدون وياكم. اوس اوس على راحتك، بس وسعونا ميدان ويستاهل الشهيد. بدون روح القلب. وسع الميدان. السعدون يقولون هلا ومية هلا بالطب ثنايانا، هلا ومية هلا بالطب ثنايانا. الاخو لو واصل الخوان عامر يظل ديوانه، الاخو لو واصل الاخوان عامر يظل ديوانه. اها وبالمتعنيها، ها بالمتعنيها ترحب كل سعدون ترحب. بالمتعنيه ترحب كل سعدون ترحب، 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 بالمتعنيه. الهوسه هاي هوسها للسعدون ان شاء الله جميعا، والسعدون الطو شهداء. هذا شهيد ومهند محسن اللي هو بالحله اذا بروحه على الارهابي، هذا شرف وسام شرف لنا وللسعدون وبخدمه. عليك زود. هاك اسمع كلام وانا لك ممنون، او لاجل هذا العراق اليوم شنه نقول؟ غدمته وغدمته وشباب هواي وثلاث انعام يا السعدون. غدمته وشباب هواي او ثلاث انعام يا السعدون، او بالهم نصافة نسولف دوم نسولف. بالهم نصافة نسولف دوم نسولف، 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 بالهم نصافة. هوسها هوسها انا الى من يريد التفرقة بين السنة والشيعة وكثير حقيقه، لكن الحمد لله نصير شوكه في عيون الاعداء ونردهم ان شاء الله بجاه محمد وال محمد. رسالة من الجنوب اليوم الى من خلى نار الفتن وهاجه. مرة تقول يبول الحشد ينغذني من الموت، ومرة تقول باقان الحشد ما بعد نعتازه. عمي اهل يعرض رقبته للرصاص الحار، شلون الطوعة نفسه يبوك ثلاجة. اعز من العرض عندكم الثلاجات، او تظل قلوبكم بالحقد مسمومة. من طباق داعش ما قلت باقوك، من صاروا على خيتك فرد جومة، وانفجرت علي ثلاجتك بالبيت، وخذت مني يا خيل شايع علومه. مو كاف استحم وخرجتها وياي، بعد ما اريد امسك يعجز لساني. كنا اخوان ناكل من فرد ماعون، شجاك وفرقت واحد من الثاني. اجيت من الجنوب بتفقته هادود، من قالوا دخل بيتك الشيشاني او لقيتك لامسك سمرة على كتل تريد، او عندنا اشراف سن الوطن ما باعوه، ما يقبل نمسهم على السستاني. عندنا اشراف سنة الوطن ما باعوه، او ما يبغى اعراقك صاف اعراقك، او هاو كلنا نموت وما نطيح، اعراقك صاف اعراقك كلنا نموت وما نطيح، عراقك صاف عراقك كلنا نموت وما نطيح، عراقك صاف عراقك كلنا نموت وما نطيح، عراقك صاف عراقك كلنا نموت وما نطيح، عراقك صاف عراقك. هلا يا ابن بقى العليات والشاعات قامت بيه، شبوا منتطب للخابط الصفي. هلا بجيتك يا السعيد هديب وما حد يداني، هلا بجيتك يا السعيد هديب وما حد يداني. هاو من حضروا ذولا، من حضروا ذولا اليوم الغاب يتكلم، من حضروا ذولا اليوم الغاب يتكلم، من حضروا ذولا اليوم الغاب يتكلم، من حضروا ذولا اليوم. نيابة عن خادمكم وخدمتكم وعمامنا، واحنا رايه واحدة ويسعدون بن سعيد، لكن انا احكي نيابة عن شيخ محمد الله يحفظه سماحة الشيخ ومشايخنا الاجلاء الكل والجميع، وانا خادمكم. لا بخدمتكم، خلينا نهوس. هاك اسمع كلام وشوف مضموني، هاك اسمع كلام وشوف مضموني، ولجل هذا الشهيد اليوم اذا تعبن ترى الرجلي انا اتعنى علمتوني، ما يحتاج امدحك يا السعدوني، ما يحتاج امدحك يا السعد. خدمتك اول يا بجينا جينا جيتك والقلب مشحون بحزانه، جيتك والقلب مشحون بحزانه، على اللي بعد شباب وفارق اخوانه، على اللي بعد شباب او فارق اخوانه، معلوم اللي يريد ينوح خلي ينوح ويانا. وعيد بعيد نخليها الواهم لا يتوهم، عيد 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 بعيد نخليها الواهم لا يتوهم. وحق حيدر، وحق حيدر علي الكرار وابن حسين، وحق حيدر علي الكرار وابن حسين، يابا كنا النصرة الإسلام متحزمين، كنا النصرة الإسلام متحزمين، ما نتراجع وحق عباس لو تتقطع الجفين. ها ولا يندق بينا، ها ولا يندق بينا زي شارب داعش، لا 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 يندق بينا زي شارب داعش. وحق اللي ابتشر لحسين قال اليوم ما تاني، للسعدون طبع بيا من اسولف دوم احكي بعلو لساني، خيمة على العراقي يعيش سيد علي السيستاني، الله يحفظه. خيمة على العراق او سنة وشيعة باهت بالسيد هذا السيد، سنة وشيعة باهت بالسيد هذا السيد، سنة وشيعة باهت بالسيد هذا السيد، سنة وشيعة باهت بالسيد هذا السيد.